والا يحولك لأسير. لما تدخل مدينة الخوف من منظور العلم هتلاقي ان نفس المركز في المخ مسؤول، الأميجاديلا أو الأميجادالا. تشوف ظل تتحرق بالليل، الأميجاديلا تدي إنذار، جسمك يفرز أدرينالين، فجأة ضربات قلب سريعة، قلق، عينيك توسع، وجسمك يا إما يقاتل يا إما يهرب. المشكلة إن نفس النظام ده بيشتغل مع امتحان أو مقابلة شغل أو حتى رسالة متأخرة على الموبايل. الخوف الطبيعي بيتحول لقلق مزمن. دراسة في جامعة ستانفورد بتقول إن الخوف لو طال بيغير تركيب المخ ذات نفسه. تخيل. أبحاث تانية لقت إن التدريب على التنفس العميق بيقلل نشاط الأميجاديلا بنسبة 30%، وإحنا قلنا فوق إن الأميجاديلا هي اللي بتدي إنذار، يا إما تقاتل يا إما تهرب. يعني العلم بيقول إن الخوف مش عدو، لكن لازم نتعلم إزاي نديره. الخوف حوالينا